سنة راحت بكل ما فيها، سنة جاية بأحلى ما فيها، سنة بيضة بياض الشمع، سنة فلة ودايما لمعة، سنة ناجحة بناسها الفالحة، سنة رزق لقلوبها الصافية. ويزو جايالكوا السنة دي بكل جديد، جوايز وهدايا، وبنحاول نساعدكم ونفرحكم. كل سنة وانتم زايدين وفي قلوبنا موجودين، معانا هتلاقوا كل جديد. بندعي ربي يسعدكم ويهنيكم في حياتكم دايما، وفي حياتنا دايما موجودين. يا رب يسعدكم وسنة بيضة عليكم وعلى حبايبكم، خليكم معانا دايما في كل جديد. ويزو بتقول لكم كل سنة وانتم طيبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ وكل سنة وانتم طيبين ويجعلها سنة حلوة عليكم. ستي قالت لي زمان الدنيا دوارة وكله سلف ودين، حتى المشي على الرجلين. انا النهاردة جاية مش هقول امثال، بس انا جاية اقول ان انتوا اي حاجة بتعملوها خير في حياتكم هتلف تلف وهترجع لكم تاني. صدقوني هترجع لكم تاني. مستشفى 57 357 محتاجة لكل واحد فينا، لكل جنيه. مش مهم بتتبرع بالكم قد ايه، المهم ان انت بتتبرع. اللي بتساعد بيه بيسند، ونوايا وبتسند. ما هي زمان قالوا لك نوايا بتسند زير. فيا ريت كل واحد يقدر يعمل حاجة يعملها. الناس اللي هي ما بتهونش الا على الفقير، لكن في ناس كتيرة قوي برضو مقتدرة وبتعمل خير. وهنيالك يا فندم. تعد لي يا بت في كلامك كده وتستهدي بالله كده وترسي وتركزي، وتقولي قرارك الاخير. يا عايزه تتجوزيه يا مش عايزه تتجوزيه. لكن شغل المياعه دي والكلام اللي انت بتعمليه ده الصراحه ما فهموش. عارفه بتفكريني بمثل ايه؟ اللي رقصت على السلم لا اللي فوق شافوها ولا اللي تحت نظروها. يا يا لا، خليكي صريحه وواضحه. الا انت فقعتي مرارتك كده مش مريحني ومش واضح. شويه تقولي لي اصل طويل، البسي له كعب هتبقي طوله، وبعدين هتتضمني ان انت هتتشالي يا موكوسه. وشويه تقولي لي اصل نظره ضعيف. احمدي ربنا ان هو نظره ضعيف، ما هو لو نظره سليم وشافك ممكن يطفش. فما فيش داعي. نظره ضعيف يا حبيبتي يبقى اعملي له تصحيح وبلاش وكسه. مفيش حد لاقي جواز، خديه وانفدي بجلدك. يا صباح الرضا والجمال، رجعتي له يا شوشو، رجعتي له يا شيرين. امال كل اللي حصل ده ايه واللي احنا عشناه معاكي ايه يا شيرين؟ فعلا مراية الحب عامية. بس احنا كنا خايفين عليكي، احنا كنا بنترعب، كنا بنقعد ندعي لك الليل والنهار. بس يلا، عامة ملناش دعوة، ما ينوب المخلص الا تقطيع هدومه، ويا داخل ما بين البصلة وقشرتها ما ينوبك يا اخويا الا ريحتها. فخلينا بعيد احسن. انتوا ليه زي القرع تحب تمدوا لبره؟ ليه ما بتدفعلوش على القناة عندي؟ مالها امثال شعبية مع ويزو؟ مزعلاكوا في ايه؟ انتوا ليه ما بتحبوش النغنشة والنعنشة والفرفشة؟ ولا احنا لازم نعمله التاتو في الدراع ونلبس مش عارفة ايه ونعمل ايه عشان تزورونا وتشوفونا؟ ليه؟ احنا برضو بنعرف نفرفش وننعنش برضو، وامثالنا الحلوة بتخلي الواحد يضحك ويسخسخ على نفسه من الضحك. اللي هلمحه يعدي من قدام القناة ومش هيعمل سبسكرايب مش هعمل له حاجة على فكرة. صباحكم على فل. رأي المثل، حماتك تحبك قوية، وأهلك يحبوكي سخية، وجوزك عايزك مهلبية. انت وشطارتك لو عرفتي تعملي المعادلة دي التلاتة هتريحك. صدقيني لو انت عملتي حماتك على انها امك مش حما، هتحسي ان هي متغيرة معاكي وهتحبك. هتحبك اكتر كمان من بنتها، لان انت هتخدميها هتراعيها وهتخافي ربنا فيها. فصدقيني والله هتلاقي معاملة كويسة منها. بس انت ابتدي. اما اهلك بقى لو حسيتيهم ان هم محتاجين لك فعلا وان هم مش طمعانين فيكي وانت ربنا مديكي، فما فيش داعي ان انت تبخلي عليهم. لا، ساعديهم وقفي جنبهم، ده ليكي ثواب كبير قوي عند ربنا. اما بالنسبه بقى لابو مهلبيه، لازم تبقي قدام جوزك مهلبيه ال 24 ساعه. حب العدسات حطي له عدسات، بيحب الشعر الاصفر اعملي له شعرك اصفر، بيحبك بقالك يا مهلبيه. ولو فضل يا مهلبيه برضو عينه زايغه، يبقى اخلعي نفسك، ارفعي عليها قضيه خلع واخلعي وانفدي بجلدك يا بنت. والله اصل هم الرجاله كده، مالهمش في عشق الروح، لهم في عشق الجسد الفاني.
بيحب الالوانات، حطي الوانات الطيف كلها يا حبيبتي، ما تبقيش ما تخلوش نفسه في حاجه. عايز يخرج يلا بينا نخرج، عايز يقعد في البيت خلينا قاعدين في البيت، ماله قعده البيت. عايزه اتفرج على الفيلم نتفرج على الفيلم، لا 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 هاتي الماتش، هاتي الماتش. بنتي زملكاويه وهو اهلاوي، الاهلي ده مية مية زي الفل. اه طبعا الاهلي زي الفل. ما تخليهوش يوارب كده، ما تخليهوش يبص كده بره يا بنت، دايما خليكي مهلبيه في عين جوزك. على راي المثل، عذب حسادك بالاحسان عليهم. طول ما انت بتحسن عليهم طول ما انت بتاخد ثواب، وهم عند ربهم اجرك الله، هيشوفوا سواد في عمرهم ما شافوه، وهيتمنوا ان يرجعوا تاني الدنيا عشان يبطلوا حسد على الناس. بالنسبه للناس اللي كانت بتسالني على الراجل اللي كان بيقول العيش والملح، احب ابلغكم انه هو توفى الى رحمه الله مع اللي رحلوا مع الناس حبايبنا القدام الدقه القديمه. دلوقتي ما بقاش فيه عيش وملح، اللي هو يقول لك هي النعمه من تقيم من مكانك، وحياه العيش والملح لما تخلص اكلك تقعد معانا يومين ثلاثه، عليا النعمه من تقيم من هنا، وحياه العيش والملح اما تاخد الفلوس وتسدد دينك. لا يا حبايبي ما بقاش في الكلام ده، لا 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 لا. دلوقتي بقى في حاجه اسمها في الوش مرايه وفي القفص اللايه. دلوقتي اشوفك حبيبتي يا قلبي يا عقلي، والله القعده من غيرك ما تسوش حاجه، الدنيا وحشه من غيرك. بصي لسه جايبين سيرتك بكل خير والله، تمشي من هنا يخرب بيت دم امك. ده انت يا ساتر قعدتك مشكله تقيله كده وما بتقومش، يا ساتر مش لا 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 قعدتها كده مش خفيفه مش الملك. يا بختي من دون البخوت لبخت. اعمل ايه اكتر من اللي انا عاملاه؟ سعاد حسني ولبست، نمش وحطيت، ضفاير وضفرت، اعمل ايه اكتر من كده؟ ايه هو مفيش نظر؟ هو مفيش اي حد يقدر الجمال ولا يقدر الحلاوه دي؟ هفضل كده قاعده كده، هفضل قاعده كده، ولا جواز ولا اي حاجه، ويقولوا لي اصبري، كل ما تصبري تاخدي حاجه نظيفه. هاخد الحاجه النظيفه امتى ان شاء الله؟ وانا بقول بعد كده بقى هيزفوني على الطرق. والله مش على بيت حبيبي. ويقولوا لي قال ايه قعدة الخزانة ولا جوازة الندامة. لا انا عايزة جوازة الندامة، انا حابة اعيش حلاوة الندامة. اشمعنى انتوا عشتوها؟ انا كمان عايزة ابقى ندامة زيكم، اجرب اللي انتوا جربتوه. انا عايزة اجرب تعيسة سعيدة، مش مهم حياة وهتعدي، بدل ما تعدي وانا قاعدة كده مخززة وريحتي طلعت وانا قاعدة. يا موكوس يا موكوس اسمعي الكلام، اهدي واستهدي بالله لغايه ما رزقك يجيلك. لما يجيلك الراجل اللي يقدرك، لما يجيلك اللي يدفع فيكي ويشتريكي ويعرف قيمتك، مش اللي يبيعك على اول خط. يا بت يا بت جبتيلي جلطه يا بت، هتجلطيني. انتوا ايه ما بتسمعوش الكلام ليه؟ ما بتسمعوش الكلام ليه؟ انتوا امارات، انتوا عسلات، انتوا بصي يا سعاد يا حسني يا حلوه، انتي اسمعيني، انتي غاليه قوي، انتي جميله وحلوه وتتحطي على الراس. لازم اللي يجيلك كده يبقى حاجه كده يا بت شبه، عارفه اللي هو على الله حكايتك ده، اللي هو بتاع وحش الكون، عارفاه؟ شفتي عمل ايه عشانها؟ ظهرها وسندها كده. انتي لازم برضو اللي يجيلك يبقى كده. افهمي وعقلي، وخزانة الندامة دي مش وحشة، خليكي قاعدة لغاية ما يجيلك مقامك. انت مقامك عالي قوي يا بت، مقامك عالي وتتحطي على الراس ويدفع فيكي وزنك الماس. معي كلامه. هاي everybody، هاي بنات تيك توك، عاملين ايه؟ كم مرة اقول لكم عيشوا عيشة اهاليكم يا everybody؟ كم مرة اقول لكم احنا ناس تعليم مجاني؟ ليه لما بتطلعوا تتكلموا كلمتين عربي والباقي كله انجليزي؟ يا جماعة يا جماعة احنا تعليم مجاني، احنا معترفين. بلاش العنجليزي بتاعكم اللي بيقف في الزور ده، الله يخليكم. يعني خليكم كده الكلام السلس الشعبي بتاعنا. يا سلام بقى لما بيجي مهرجان ما بتقولوش كلمة فيها عنجليزي، والمهرجان يتسمع ايه كما يجب. اول ما تلاقوا الشاب الحليوه اللي قال اوكي تشيز كيك، وانتوا يا عيال من اقفل الباب بس الاوضه عليكم واسمعوا المهرجانات بتقولوها ازاي وبتعملوها ازاي. والله يعني صعيب قوي، صعيب. بقول لك الحنيه ما بتتشحتش، اوعوا تتحايلوا على حد عشان يروح لابوه او يروح لامه، اصل ده كاس وداير وهيشرب من نفس الكاس.
ما تقلقوش، الحاجات دي سلف ودين، وبرضه هيشوفوه في عيالهم. اصل انت ما تقعديش تتحايلي عشان يروح يشوف امه ولا ابوه، نسى امه وابوه اللي ربوه مهما كان، حتى لو كانوا وحشين، حتى لو كانوا مش هم اللي الاب والام المثاليين، بس اسمهم اب وام. انت كل ما تشوفيني تقولي لي ده انت طلعتي ميه من تحت تبت. طب ما انا ممكن اقول لك ما انت كنتي موسى وطلعتي فرعون. هو انت بس اللي بتعرفي تقلشي؟ لا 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 لا، احنا برضو بنقول ولا تعايريني ولا عايرك، الهم طايلني وطايلك اضرب. بقول لك الحنيه ما بتتشحتش، اوعوا تتحايلوا على حد عشان يروح لابوه او يروح لامه، اصل ده كاس وداير وهيشرب من نفس الكاس. ما تقلقوش، الحاجات دي سلف ودين، وبرضه هيشوفوه في عيالهم. اصل انت ما تقعديش تتحايلي عشان يروح يشوف امه ولا ابوه، نسى امه وابوه اللي ربوه مهما كان، حتى لو كانوا وحشين، حتى لو كانوا مش هم اللي الاب والام المثاليين، بس اسمهم اب وام، مهما عملوا لازم. يا زمان قالت لي تزرعي تفاؤل تبقى حياتك سعادة، تزرعي كآبة تبقى حياتك هبابة. والله. فانا عايزه اقول لك يا تيتا، من ساعه ما سبتيني وانا عامله كده مش عارفه انزل بقي تاني من كتر السعاده والهنا. دي الدنيا دايسه على وشي يا تيتا والله. بصي من كتر ما دايسه على وشي فرد ما بقاش عايز يرجع، هو راح ما رجعش. والله. فالحمد لله حامدينه وشاكرينه. اي نعم طبعا العيال مغلبيننا، بس عادي عادي، لازم يبقى عندنا تفاؤل. اجوازنا مطلعين عنا، عادي عادي، لازم الصبر، حبة الصبر هتحلى وهتبقى جميلة. والله الحياة عامة والغلو والدنيا اللي قايدة نار والحر اللي احنا فيه، بس عادي عادي، كل حاجة هتبقى زي الفل والله. والله العظيم ده احنا في قصة حزينة يا تيتا، انت سبتينا